سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى الله تكونوا على خير وبخير وفي احوال طيبة يا ربي. المهم غادي نشارك معكم البنات واحد الدجاجات معمرين بالشعريه. غادي ندير واحد التصويديقه هكا، غير المهم غير هكا بيناتنا. غادي نجيب واحد هكا شي واحد ثلاثة ديال الطلبة يقراو لي شوية القران في الدار. لا اله الا الله محمد رسول الله. والله القسم البنات هذه تقريبا دابا واحد 3 شهور عصير وحده كتشدني وحده كتطلقني، الله يحضر السلامة وصافي. ايوا المهم صافي، كنت صراحة شحال هادي وانا كنفكر باش نديرها. ايوا صافي دابا عاد يلاه جات الوقت، عاد يلاه الوقت ساعدات. المهم كيف ما شفتوا ما عنديش 6 ديال الدجاجات البنات، غسلتهم مزيان، بيتهم في الحامض الرنج والملحه الليلة كاملة، وغسلتهم مزيان البنات كيف ما شفتوا ونظفتهم. المهم كيف ما شفتوا ما درت البنات القزبر والمعدنوس، الثومه مطحونه، درت الابزار، السكنجبير والخرقوم وشوية الملون غذائي، درت 2 ضامات ديال الزعفران وضامه ديال السمن، ودرت شوية ديال السمن الحرة هكاك، شوية سمن ملحة، درت غير واحد شوية، اصلا كان عندي غير واحد شوية لهذا زدت ضامه ديال السمن صافي والملحه. وغادي نخلط هادشي بالماء وغادي نشرمل الدجاج ديالي البنات مزيان. غادي نبيتو مشرمل، غادي نبيتو هاد الليلة مشرمل وحتى الغد ليه ان شاء الله. عاد غادي نوض في الصباح بكري وغادي نعمرو بالشعريه ونردو باش يتفور. بالنسبة اللي بغى يطيبوا البنات في الفران ديال الزنقة راه كيجي غزال، وين حتى هكا راه كيجي زوين البنات. كيف ما شفتوا غنتقبلوا ديك الصدر هكا ديالو مزيان، وكنحاول نعمر له ما بين رجيلاته وكنعمر له في الداخل ديالو ديك شرموله. وكما قلت لكم اللي بغى يطيبوا في الفران الزنقة راه كيجي الصراحة ما شاء الله كيجي غزال، وحتى هكا صراحة حتى البنات راه جا بنين والله العظيم الا جا غزال. صافي غادي نطيبو، ومن بعد ما كيطيب غادي ندهنو بزبيده، ندخلو للفران ونخليه يتحمر على خاطرو حتى كياخذ واحد التحميره اللي هي واحد اللويه اللي هو مذهب، وكيتحمر على خاطرو البنات وكيجي مقرمش كيجي غزال. المهم كيف ما شفتوا كما قلت لكم غادي نشرملو وغادي نردو لهاد البانيو هذا، وغادي نغطيه بواحد البلاستيكه وغادي نديرو في ال congélateur هكا بالبانيو ديالو. كيف ما كتعرفوا دابا راه الصهد الا بقى على برا غادي يضيع صافي. راه واخا البنات انا درت له الملحة والحامض وبيتو، غير بيت مع قرعه ديال الماء جامدة باش ما يضيعش، لان كما كتعرفوا دابا راه الصهد وشوية حنا عندنا في الصهد. المهم بعد الساعات كتقلب الحال، مرة الصهد مرة البرودة. المهم اللهم لك الحمد، الحمد لله على كل حال. هذا هو وقت الصهد، ما عندنا ما نقول الحمد لله. كيف ما شفتوا صافي شرملته مزيان، داكشي اللي بقى هكا خويتو عليه من الفوق صافي، وغادي نغطيه بواحد البلاستيكه ونديرو في الثلاجة. المهم في الصباح ان شاء الله يا ربي غادي يصبح يبات ليه هكا مشرمل صافي. كتدخلوا ديك الشرموله مزيان في الصدر ديالو صافي. من بعد ما نتصلنا تبراه النايضه مع تقريبا مع 7 الصباح صافي. كنت غادي ندير صراحة بالليل ساعة بالنسبة للفقهاء اللي غادي يجيو ما عندهمش الوقت بالليل صافي. بالنهار ديال الجمعة غادي يصليو الظهر ويجيو عندي. المهم صافي نت بكري باش نصب. ما كنتش درت 5، درت 6 ديال الشعرية ديال الشينوا كبارين صافي. خويت عليهم المطايب وغادي نخليهم هكا يترطبوا، وغادي ندوز باش نصب معكم اللحم. الصراحة البنات الفيديو جاني طويل بزاف، لهذا درت غادي نلوح اليوم النص وغدا غادي نكمل الباقي ديال الفيديو صافي. كيف ما شفتوا تما اللحم البنات ما عنديش صراحة موزون، لان اللحم هذاك ديال العيد صافي. المهم درت القياس اللي غتهز لي الكوكوط، درت الطرف اللي كبارين من التحت والطرف اللي شوية صغار من الفوق، حتى هو درت الملون غذائي، درت سكينجبير اصلا داكشي اللي بقالي. بالنسبة درت الخرقوم. بالنسبة للابزار البنات غادي ندير غير واحد شوية، انا با ما كياكلش الابزار، عنده ديك جرثومة المعدة. كيف ما كتعرفوا الابزار كيضروا بزاف ملي كياكلوا، لهذا ندير غير شوية. درت الثومه، درت الربيع، لا اله الا انت يا رب العالمين صافي. والملحه البنات، الملحة ما كنكثرش لان عندي الثومه مطحونه بالملحه صافي. غادي ندير شوية الزيت وغادي ندوز نشرمل ديك اللحم هكا كامل مزيان وصافي. غادي نخليه ندير عليه غير واحد 3 ديال البصيلات صغار ولا 4، وغادي نخليه يطيب البنات حتى غادي يطيب لي اللحم مزيان. وغادي نسل ديك اللحم نحيدو، نديرو في واحد لاطه ونديرو في الفران حتى هو يتحمر شوية، وغادي ندير التغميره ديالو طيب. كيف ما شفتوا غادي نحاول ندخل ديك اللقامه في اللحم هكا كامل، غادي ندخلها فيه وصافي. وغادي نعاود نردو الكوكوط، غادي نزيد له واحد الكمية ديال الماء فاش يتقلى شوية، وغادي نخليه حتى يتقلى. غادي ندير واحد 4 ديال البصيلات ولا 3 هكا غير صغارين، غادي نقطعهم هكا كبارين ونصافي. وغادي نسد على الكوكوط، غادي نخليها تقلى ونسد عليها البنات. ومن بعد ما طيب عاد غادي نصفي ديك المريقه، الا كانوا شي عظيمات ولا كانت شي حاجة كتحيديها. صافي. وكديري البصيله طاب لك الدغميره، راه كيجي البنات ما شاء الله غزاله، كتجي الدغميره ديالو كتحمق وكيجي معلق، كيجي شهوة منه. المهم نتوما كيف ما كتشوفوا الشعرية ديالي من بعد البنات ما ترقدات، صافي راني دزت قطعتها، ضفت عليها واحد ضماد ديال السمن كانت مازاله، ضفت عليها الخرقوم، شوية د الملون غذائي، صراحة كيعجبني يعطي ديك اللوين الصفيفر. درت عليها البنات العطريه ديال الدجاج، الابزار غير واحد شوية البنات درت على ود كما قلت لكم الابزار با كيضروا، لهذا ما كثرش منه، درت غير واحد شوية مليحة. غادي نضيف عليها كبيدات مقطعين، الربيع بعدا غادي نضيف الربيع، غادي نقطع عليها ديك الكبيدات البنات، حتى القنيصات انا كنرميهم ما كنبغيهم الصراحة. غادي نقطع عليها، غادي نقطع غير ديك الكبيدات عليها من الفوق ديال ديك الستة ديال الدجاج، غادي نقطع ديك الكبيدات ديالهم ونضيف شوية ديال الزيتون مقطع. صافي. وعرفتوا راه جات البنات لذيذة لذيذة والله العظيم الا جات لذيذة، واحد اللذة جات فنه، جات ما شاء الله غزاله تبارك الله ما شاء الله، ما بقات حتى شي حاجة، كلشي تنكل. وغادي نضيف واحد 2 معالق ديال الزبدة. بالنسبة للزبده اللي ضفتها البنات انا زبدة بلديه، اللي عنده غير الزبدة ديال البواطه يخدمها ماشي مشكل. واحد نص كاس ديال الزيت. صافي. وغادي نخلط مزيان هاد الشعرية ديالي مزيان، وندوز باش نعمر معكم الدجيجات. كنتمنى من الله تقبلوا عليا وتقبلوا على هذا المحتوى اللي كندير. وصراحة كنعتذر البنات، راه هذه تقريبا هذه شهر البنات، راه من حطيت واحد الفيديو قبل العيد بشي يومين كما قلت لكم، هاد تقريبا شنو نقول لكم، راه من قبل العيد مين كان وقع ديك المشكل اللي كنت قلت لكم ديال ولدي فاش ضربوه. ما قلت لكم البنات منين كان وقع ديك المشكل اللي كنت قلت لكم ولدي ضربوه، تلاقاو له شي دراري هو خارج من ال centre وضربوه، وانا عرفتي والمشاكل من ديك الساعة ما بغاتش تحد، والله ما بغات تحد. عرفتي راه اختكم زعما الله يخرج الامور طريفه وصافي، وحق الله العظيم الله يدير شي تاويل الخير. مع من موراها كان عنده الموحد، صافي كنت مضغوطه بزاف ما نكذبش عليكم. مع العيد كيعيدوا عندي العائلة ديال راجلي، صافي ما كيمكنليش نصراحه، واخا كنصور ما يمكنليش نصور زعما كلشي، واصلا ما كنتش مرتاحة ما نكذبش عليكم. راه هذيك الليلة ديال العيد وكانوا عندي فيها مشاكل، يعني صافي ما بقاش عندي الخاطر نصور حتى شي حاجة. كاين واحد الفيديو والله الا مصورين من العيد، راه مازال ما صافي ما عنديش الوقت اللي غنقاد شي فيديو ولا نمونطي ولا نلوح ولا صافي، يعني كنخمم غير في شنو غيوقع وشنو كاين وشنو صافي. هادشي اللي كاين دابا نحمد الله البنات من بعد ما دوز ولدي الموحد، الصراحة راه مشى مع باه للخدمة، وصافي. المهم بديت كنحس براسي كنرتاح شي شوية، واخا ما كنتش كنعرف الراحة، والله ما كنت كنعرف الراحة في ديك الايام ديال العيد وقبل العيد. كان كيمشي للسوايع لان كان ضروري خصو يدير الدعم وخصو يدير السوايع، وانا كنت كنقيل ما نكذبش عليكم واقفة من موراه، لان صافي كنت خايفة عليه بزاف. المهم الحمد لله، اللهم لك الحمد على كل حال. لحد الان راه مازال الامور على خير، نطلب الله سبحانه وتعالى يخرج الامور على خير وصافي. شوفوا راه بوحديتي البنات، راه كنفرس هاد الدجاج وحق الله العظيم. عرفتوا الواحد ملي كيكون بوحديتو كلشي مازال ناعس، ما يبغي حتى شي واحد ينوض يعاونني يقبط معايا، ديك العقيد كيجيني صعيب شوية، عرفتي كيعذب بنادم بوحدو والله الا لا. راه صراحة اللي خدا العوين حتى في الماكلة ديال الخبز كيف ما كنقولوا. المهم كيف ما شفتوا هاد الطاوه الكبيرة هذه البنات هزات لي 4، وغادي ندير 2 في هذيك الطاوه الصغيرة. صافي بغيت نبدل شوية، ما بغيتش ندير الدغميره وندير لنا صافي كما كتعرفوا دابا بنادم راه العيد وكثرت اللحم وهذه صافي الدغميره راه قسما بالله الدجاج تبارك الله ما شاء الله، عرفتي تنكلو حطيت 2 في الغطار، واللحم راه كي حطيته عاود هزيتو راه ما تنكلش كاع، صافي الناس اللحم طلع لهم في الراس. اي والله يرزق غير الصحة والسلامة. كنت غادي ندير 4 هنا وفكرت ملي غادي يطيبوا غادي نبغي نهزهم غادي نتكرفس عليهم، لهذا صافي وليت درت غير 4 وغادي نشعل ليهم البوطه البنات. راه عرفتي دغيا كيطيبوا كيجيو والله العظيم الا غزال. المهم صافي غادي دابا راه شي 8 هكاك ولا 8 وشي شوية، راني عاد غادي نشعل عليه الفورنو صافي، وغادي نخليه يطيب على خاطرو، وغادي ندوز غادي نرافقو بشوية ديال البطاطا هكا مسلوقة وصوطي، وشوية خيزو حتى هو غادي نسلقو ونصوطيه، والشعريه اللي غادي تبقى ليا غادي نديرها حتى هي في واحد الطنجره وغادي نفورها، وحتى هي غادي نحطها هكا في الجنيبات. ايوا صافي هادشي اللي كاين. كنتمنى من الله تقبلوا على اختكم، وكما قلت لكم كنشكركم بزاف على التعاليق ديالكم الزوينة، شكرا لكم بزاف والله يخطيكم. وكنعتذر على هاد المدة الطويلة اللي ما كنبقى نحط فيها والو، راه الصراحة راه ما كنبقاش نحط، راه اليوتيوب كينزل الفيديوهات كاع في خطره. ايوا المهم ما عندي ما ندير، سميتو الظروف ما كتساعدش الانسان، ما كرهش حتى شي واحد ما كره يكون دائما بخير ويكون دائما على خير، واني راه لا اله الا الله محمد رسول الله. المهم كيف ما كتشوفوا البنات الغطيرات ديالي فرشت فيهم هكا الخس. درت خيزو والبطاطا في الجنيبات، وزدت حتى الشعرية من الجناب صافي. وغادي ندير الدجاج في الوسط. كيف ما شفتوا شليضه البنات اللي درت شلاضه ديال الفلفله ومطيشه الزيتون وصافي، هادشي اللي كاين. نتمنى من الله تقبلوا على اختكم. المهم دابا غادي نعطي للرجال يتغداو هما الاولى، من بعد عاد غادي نغدي العيالات، غادي نغدي الرجال ونغدي الدراري الصغار، ومن بعد عاد غادي نغدي سميتو العيالات. المهم هادشي اللي كاين البنات. بس ان شاء الله غادي نلوح لكم الكماله ديال الفيديو فاش كانوا الطلبة كيقراو، والكماله ان شاء الله باذن الله. المهم كنتمنى من الله تقبلوا عليا، وما تنساونيش من الدعوات ديالكم الزوينين ومن التعاليق ديالكم زوينين. الله يجازيكم بخير، ودعيو مع ولدي بالنجاح هو وجميع الوليدات يا ربي، وما يوقف معاهم وينجحهم ويكون معاهم. هادشي اللي غادي نطلبوا. المهم هانتوما كيف ما كتشوفوا البنات راه كيتحمر على خاطرو، خليته حتى طرحت الخبز وكل شيء وانا دايرة كيتحمر. المهم تحمر على خاطرو. ايوا هو هذا البنات الغديوه ديالنا. شكرا لكم بزاف بزاف وهلا يخطيكم، وكنتمنى من الله تخليو تعاليق زوينة بحالكم. وشكرا بسلامه حتى الفيديو جاي.